السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير. أهلا وسهلا فيكم بقناتي. بتمنى تدعموني بتفعيلكم زر الجرس والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد. اليوم رح أحضر لكم طريقة عمل الجوانح المقلية بنكهة ولا أطيب من هيك. عندي هون كيلو من أجنحة الدجاج، طبعا تخلصنا من الريش يلي بيكون معلق بهاي الأماكن. هلأ نقعتهم بملح وخل ومي إلهم شي ساعتين ساعتين ونص تقريبا. توابل يلي بحب ضيفها أنا للدجاج: معلقة من كل شكل، فلفلة حمراء، بهارات مشكلة، بهارات الشيش، بهارات الشاورما، فلفل أسود، ملح حسب الرغبة، 3 كوب من زيت الزيتون، كوب من اللبن، وعصير ليموني، طبعا القشر قطعته بهذا الشكل، معلقة من دبس الفليفلة، 3 حصوص من الثوم مهروسين مع رشة ملح، نصف معلقة صغيرة زنجبيل، ونصف معلقة من بهارات الماجي. هلا رح اغسلهم كتير منيح لأبدأ اضيف التوابل. طبعا بالبداية رح اخزقهم انا بالسكين بهذا الشكل. طبعا بدكم تنتبهوا كتير منيح حتى ما تجرحوا حالكم. هاي الطريقة بتخلي البهارات تدخل على قلب الجوانح. طبعا فيكم تتخلصوا من الجزء هذا اذا ما بتحبوه، انا بحب خليه كمنظر. هلا راح اضيف التوابل. طبعا اللبن بيعطيه طراوة رائعة. طبعا اي نوع بهارات بتحبوا انتوا تضيفوها فيكم تضيفوها. رح اضيف قشر الليمون مشان نقضي على الزنخة تماما. هلا رح نحركهم كتير منيح ونغطيهم، نتركهم اقل شي مدة ساعتين. اذا عندكم وقت اكتر بيكون افضل. طبعا كان عندي مجال اكتر، انا متبلي الجوانح من قبل بيوم، هيك تشربوا كتير منيح بالتبلة. هلا للقلي رح احتاج طحين وبيضة وبقسماط يلي هو كعك مطحون. رح اضيف للكعك رشة فلفل ورشة ملح وحركهم كتير منيح. هلا كمان رح اضيف للبيضة رشة فلفل، ممكن احتاج اكتر من بيضة بس انا ما رح اضيفهم دفعة وحدة حتى ما يزيد، حسب حاجة الجوانح. بالبداية رح نغطس الجوانح بالطحين، بعدين بالبيض، بعدين نغلفهم بالبقسماط. اذا ما متوفر البقسماط فيكم تستغنوا عنه، بس اكيد بوجوده بنضمن طعم وقرشة ولون احلى للجوانح. اذا ما متوفر البقسماط فيكم بالبداية بنغطسهم بالبيض بعدين بالطحين. هيك لتخلص كل الكمية. طبعا بنكون محمين الزيت على درجة حرارة 180، ما بدنا درجة حرارة اكتر من هيك حتى ما يستوى من برا ويضل قلبه ني او يطول بالاستواء. طبعا حاعملن هالغرزة بالشوكة حتى يستووا من جوا ونسرع من عملية استوائهم. هلا بنقلبهم كمان بنصف مرحلة الاستواء حتى يستووا من الجهتين ونحافظ على لون واحد للجوانح من الجهتين. هلا هيك صاروا جاهزين، رح ارفعهم على مصفاي ونتابع حتى تخلص كل الكمية. نلتقي بمرحلة التقديم. وهيك طبقنا بيكون صار جاهز. شايفين هاللون الحلو، واكيد الطعمة ولا اروع. زينته برشة بقدونس كمنظر احلى. يقدم جنبه مقبلات من حمص، بطاطا مقلية، المايونيز، اي شيء انتو بتحبوا تضيفوا جنبه. ممكن سلطة البيواز، ممكن مخلل، كولا، اي شيء انتو بتحبوه. هيك بكون وصلنا لختام الفيديو. اذا كنت بستاهل لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس.